ما هو الموضوع تاعو؟ Les voyages, هذوك اللي يديروا les vlogs, c'est ça, vlog, ايه les voyages, ايه les vlogs. سي خونا يدير les vlogs وجاي يتسمى باش يروج للجزائر وطلب التأشيرة باش يجي للجزائر ويصور وصور والفيديو لاقى إعجاب. برك الفيديو تقال في حقيقة بأنه كثير من الأمور تجي من المغرب، خصوصا الأمور اللي مرتبطة بالأكل وبالتراث وغير ذلك، لأنه احنا معروفة بأننا فقيرين في الجانب هذا، ما عندناش سياحة. الجانب التاريخي يعني ما كانش، اللهم في الشرق نوعا ما أخذناه من عند الأتراك. منطقة القبائل عندها الجانب الإرث التاريخي تاعها، منطقة الأوراس إلى حد ما. هادو هما فقط المناطق في الجزائر. عندك منطقة القبائل اللي عندها تراثها، لهذا القبائل تلقاهم ماشي معقدين parce que عندهم الشي تاعهم، عندهم اللبسة تاعهم، عندهم الأكل تاعهم، ما يحبش يسرق للناس.